بلا المرلود. أهلا بكم. المخرجة المغربية مريم بن مبارك فاس بلا المرميد FBM المواجهة. من قال منكم بأن الشباب المغربي لا يبدع في السينما؟ صورها هذه الأيام على صدر أشهر الصحف والمجلات الفرنسية، ولقاءات كثيرة لها مع وسائل الإعلام السمعي البصرية في فرنسا. منذ الخامس من هذا الشهر يعرض شريطها صوفيا في أشهر القاعات الفرنسية، ومنذ أول أمس انطلق عرض شريطها هذا في المغرب. صوفيا شريط توجته لجنة الكبير بينيسيو ديل تورو في كان في فئة ان سارتان روغار نظرة ما، ومنحته جائزة السيناريو، ونال جائزة السيناريو فيما بعد أيضا في أنغوليم. حين أتحدث عادة عن المشاركة والتتويج في المواعيد الدولية الحقيقية، فأنا أقصد مثل هذه المواعيد أيها السادة. من قال منكم بأن الشباب المغربي لا يبدع في السينما؟ مريم بن مبارك مغربية تفتخر بمغربيتها. خطأ كبير أن لا نراهن على مبدع من جيل الشباب، وحين نتفاجأ بإنجازه نسارع لركوب موجة نجاحه ونشارك في التصفيق. هذا ما حاول المركز السينمائي القيام به، وبطبيعتي هذا أمر لم أكن لأدعه يمر. من قال منكم بأن الشباب المغربي لا يبدع في السينما؟ في فرنسا صارت مريم اسما معروفا، وبالنسبة لكبار العارفين هي أنجح مخرجة مغربية حاليا إلى جانب أخريات طبعا. في فرنسا هي اسم معروف، وفي المغرب تستحق أن نعرف بها. الفارغون نتركهم تائهين في فراغهم، هناك مغاربة يرفعون راية المغرب وإن لم يحصلوا على الدعم من السيسام. مريم بن مبارك خير مثال. كنا سباقين لمحاورتها في كان بعد العرض العالمي الأول لصوفيا، ونحن ملزمون بأن نكون سباقين لفتح باب النقاش معها هنا عندنا في FBM. مرحبا بكم في FBM في عدد بدأته بالتفاؤل وأتمنى بأن ينتهي بالتفاؤل. مريم بن مبارك في FBM. لنعبر. مريم بن مبارك، مرحبا بك في FBM. الله يبارك فيك. غير باش نوضحوا للناس، انت الدارجه المغربيه شي شويه على قد الحال. انا مشيت من المغرب فاش كان عندي 5 سنين، ودونك فوالا الدارجه ديالي شويه وكله العسى، ولكن غنمشي معاك. غنحاولوا ياك غندير كل ما في جهدي. فوالا المهم هو ان الافكار ندوزوها اكزاكتومون، وغتعاون معايا. لا هنا باش نتعاون معاك. هذا اللقاء ديالنا اليوم في FBM هذه 4 شهور منين توعدنا انه يكون من نهار ديال لافون بروميير من العرض العالمي الاول في فئه ان سارتان روغار في كان. كما قلت في التقديم، انت اشهر اسم مغربي تالق وتوج في موعد دولي اللي هو مهرجان كان. كاين مغاربه اخرين اللي حاليا راهم كيتالقوا تبارك الله عليهم، بحال فوزي من قبل في البندقيه، كاين اسماء اللي تبارك الله عليها. المهم اليوم معنا مريم، والفيلم ديالك كيف ما قلت مريم باش نوضح معك الامور من الاول، خدا الجائزه ديال السيناريو اللي منحتها ليه اللجنه ديال بينيسيو ديل تورو. والصراحه ما كيكونوش عندي ضيوف مريم كثار اللي حققوا بحال هذا الانجاز هذا. من البدايه بغيت نقول لك برافو تبارك الله عليك. ميرسي بوكو، بارك الله فيك، شكرا. والاكيد بانك انت براسك هذيك الجائزه ديال السيناريو راه كان واحد المومون ديموسيون اللي كبير بزاف في كان، لانه اصلا تكون كاين في كان شي حاجه كبيره ان سارتان روغار، ولكن باش انك تكون الجائزه حاجه اكبر. ولكن الصراحه هاد لو بري هذا بالنسبه لي سي سورتو كيشجعني باش نكمل في هذا الطريق، ونحاول ندير احسن واكثر ان شاء الله. وعلاش لا الكومبيتيسيون اوفيسيال؟ ولكن انا هادشي ما كنتش عارفه، ما كنتش طوندي با الصراحه. انت حتى كان واقيلا من قبل ما عمرك كنتي مشيتي نهائيا؟ لا ما كنتش كاع مشيت فاكونس جامي، ما سيتي لا بروميير فوا، اول مره مشيت لكان. مشيتي فوالا لا مونتي دي مارش. تبارك الله عليك. غير هو دابا في هذه اللحظه اللي حنا فيها في البلاطو، بزاف ديال المغاربه اللي كيتبعوا FBM باغيين يطرحوا واحد السؤال مهم. شكون انت؟ تكي توا خلى رشيد طاهر الله يرحمه. شكون انا؟ انا مريم بن مبارك، خلاقيت في الرباط، مشيت لبلجيكا فاش كان عندي 5 سنين،
وصافي من بعد قريت ما بين بلجيكا وفرنسا، مشيت لفرنسا كملت لو ليسي ولو كوليج فرنسا، واحد المدينه صغيره سميتها لا روشيل، مشيت مع الوالده ديالي. ومن بعد فاش شديت الباك ما كنتش عارفه مزيان شنو بغيت ندير، كنت مازال كنخمم. كنت عارفه باللي بغيت ناخذ واحد الطريق ديال الفن، ولكن ما كنتش عارفه بالضبط شنو بغيت ندير. وديك الساعه صافي جي في بلان بتي بولو، كنخدم في لي ريستورون في لي تروك بحال هكا. جيتي للمغرب؟ جيت للمغرب ان فيت باسكو فاش شديت الباك قلت جي يو ليدي دو فير دو تياتر، بغيت ما عرفت، كانت فكره بارمي دوتر نكون ممثله. دونك جي اسيي دي شوز وما ارتاحيتش في هذه الفكره. جي اسيي بوندون 2 ans وما عجبنيش الحال بزاف. مازال نرجع لهذا البوان هذا. بصح وي داكور صافي. ولكن سا ما دوني زعما هاد لي زيكسبيريونس اللي درت c'est comme ça que عرفت la mise en scène شويه. j'avais pas انا les moyens باش نخلص une école privée, c'était pas possible. لا فيميس كنتي حاولتي؟ alors دوزت لو كونكور ديال لا فيميس ما قبلونيش، ودوزت لو كونكور د لانساس. هادو هما لي سوليوشن اللي كانوا عندي، اما لا فيميس اما لانساس. لا فيميس ما قبلونيش، j'ai pas réussi حتى لو بروميير تور je suis pas rentrée. وصافي دوزت لانساس ودخلت في لانساس وقريت الاخراج. دونك هنا بدات كتوضح لك الامور شويه في الاخراج. اكزاكتومون. ودايوغ لانساس هذا هو لافونتاج ديال ملي كيكون الفيلم ديالك كيتخدم في مهرجان كبير، عرفتي المعلومات ديالك كامله موجوده مريم، عرفتي لا متوفره. عرفتي انا ما كنقراش بزاف ديال الحوايج وما كنبغيش هذاك لو رول ديالي هذاك ياك نسالي. واه صافي يلا واخا. والفيلم ديالك كيف ما قلت بدا العرض ديالو في فرنسا في 5 سبتمبر، في 5 شتنبر، وفي القاعات المغربيه هذه يومين. في فرنسا كيف ما قلت لك هذه بعد من الثواني حمله اعلاميه كبيره رافقات العرض ديال الفيلم، وكل الصحف الفرنسيه تكلمت عليه، وحتى اشهر لي زيميسيون تيلي ديال السينما، اشهر البرامج السينمائيه رحبوا بالفيلم بصوفيا. في المغرب ما كاين لا حمله اعلاميه ولا صحف كثيره كتهضر عليه ولا والو. واش السوق المغربي المارشي ماروكان ماشي مهم ولا؟ لا مهم. انا نو اتونسيون غير باش تفهمني مزيان. نفهمك انا هنا باش فوالا. هاد لا سورتي في المغرب هي اللي كتهمني. اهم سورتي عندي في العالم ديال هاد الفيلم سي المغرب. دونك انا كنتمنى باللي الناس يهضروا على الفيلم، على الموضوع ديال الفيلم، على لا ميز اون سين، الاخراج ديالو، على الكتابه ديالو، على الممثلين، باسكو خدمنا بزاف باش نشوفوا هذا الفيلم كي ليكزيست، فهمتي. ودونك فوالا باش يخرج كنتمنى الناس يهضروا عليه، كنتمنى الجمهور المغربي يمشي يتفرج في الفيلم. انا داكشي علاش درت هذا الفيلم، باش الجمهور المغربي يمشي يتفرج فيه. نظرك علاش لحد الان مازال في الاعلام كيهضروش على الموضوع ديال الفيلم، كنركزوا غير على حوايج اللي بشكل موازي في سكي باغا سينما؟ ما عارفاش. وانت شنو في نظرك؟ انا ما عارفاش. وانا اللي كنسول. انت هو اللي كتسول. ما عنديش الجواب، المهم انت كتحاول. انا كنحاول بيان سور. وكتسنى الديبا يكون. وكنتسنى سورتو الناس يهضروا على السينما، فهمتي. كنتسنى الناس يهضروا لي على الاخراج ديال صوفيا والكتابه ديال صوفيا، باسكو راه حنايا ان ارتيست سي ان ارتيست كوا، تو فوا سي با زعما يعني خصو يكون الفن هو اللي كيهمو بالدرجه الاولى. الارتيست لي با بورت بارول ديال ما عرفت شنو كلشي ديال كاع لي بوين دو فيو. ان فيلم هو لو بوين دو فيو ديالك، لو بوين دو فيو ديالك في واحد لو سوجي وصافي. واخا نمشيو نبداو نقربوا من البوين دو فيو ديال مريم مبارك في هذا الفيلم. مهرجان كان العالمي هو اللي خلى كلشي يكتشف بنت مغربيه. الكاميرات ديال العالم متوجهين لها في شهر ماي الماضي، ولكن قبل ما نمشيو لهذا الشيء نبغي مريم المتتبع المغربي يشوف المقطع التقديمي لا بيا ديال لا بوند انونس ديال صوفيا، ومن بعد نتكلموا عليه. واخا Ça va? J'ai juste un peu mal au ventre. Je crois que t'es enceinte. عطيني لا كارت. زربنا ونسينا لي بابيي. عطيني لا كارت راجلك. Il n'est pas là. Il est en voyage. On peut pas trouver une solution? Ça va? J'ai un problème. Ils veulent bien la prendre en charge sans déclarer à la police tout de suite. Faudra quitter l'hôpital juste après l'accouchement.
On n'a pas d'autre option. C'est compliqué. Il a jusqu'à demain midi pour apporter les papiers du père. Tu connais le nom du père, n'est-ce pas? Tes parents sont anéantis. Tu les as humiliés. وداو لينا شكون هو باه. تيقولوا بلي هاد التربيه ولدك شفتها مره واحده راه ما قصاش. جايين باش تصيدونا. دابا بحال الا كان عمر هو اللي اغتصبك غادي يحكموا عليه ب5 سنين ديال الحبس. في الحاله الثانيه الا هو ما اغتصبك غندير كل ما في جهدي باش يخفوا عليكم الحكم بجوج. S'il vous plaît, vous allez faire quelque chose. فرصة لك باش تولي راجل. شكون كتيب جويه شنو ندير وشنو ما نديرش. هاد لا سيتياسيون اللي حنا فيها نافبه لكل شيء. الحب ديال اول نظره داك اللي كيكون غير في الافلام، بالنسبه لي الحب كيجي مع الوقت. مريم، الكونتاكت الاولي مع الجمهور في المغرب عجبك ولا عاد كتزيد تكتشف وتعرف؟ عاد كنزيد نكتشف. مرحبا بك، مرحبا. الله يبارك فيك. واخا ندخل معك شويه في الموضوع. مريم، الفيلم ديال صوفيا خدا الجائزه ديال السيناريو في كان ومن بعد في اونغوليم لو فالوا ديال السيناريو. والسيناريو انت مولاتو، انت اللي كتبتيه. انا اللي كتبت. مزيان، بصحتك هاد الجوائز هادو. الله يبارك فيك. غير هو انت تكلمتي على ما سميتيه الانكسار المجتمعي، لا فراكتور سوسيال. الا كنت فهمت مزيان الشرح المجتمعي من خلال واحد القصه ديال صوفيا وواحد لا نيسونس، ولاده ناتجه على علاقه جنسيه خارج اطار الزواج. الموضوع كما انت عارفه مريم سونسيبل، حساس، وانت كما قلت عارفه هذا الشيء. انت اللي كتبتي السيناريو، قريتي شويه مدونه الاسره، لو كود لا فامي في المغرب او لا ما قريتيش؟ لا قريتو، اي سورتو جي دوز بزاف ديال الوقت مع دي ميدسان، دي ساج فام، الناس اللي خدامين سور لو تيران avec les femmes, surtout هضرت مع des femmes qui ont vécu des situations similaires. هاد القصه اللي كنعاود ديال صوفيا elle est basée sur une histoire vraie de quelqu'un que je connais. قريتي شويه المدونه ديال الاسره، لو كود لا فامي؟ قريت شويه بيان سور، ولكن انا القانون عارفه في هذه الحاله هذه بحال في حاله كاين il est cité l'article 490 il est cité, on l'a pris من le code de la famille. Voilà. اللي كيقول بانه كل علاقه جنسيه خارج اطار الزواج كيتعاقب عليها بالحبس. Tout à fait. Après, واش c'est appliqué ou là c'est pas appliqué, il y a différents cas et différentes situations. Chaque situation et Anna, je raconte la situation d'El Sofia. C'est pas la situation de toutes les femmes, c'est la situation de Sofia. C'est pour ça الناس خصهم يمشيو يتفرجوا في الفيلم. Parce que c'est pas هذه القصه ديال صوفيا لا بلا ما نعاود الفيلم باسكو لا ما بغيناش ما بغيتش. فوالا سورتو با. مي فوالا فهمتيني. كنخاف انه الفيلم ديالك تكون ما تكونش ديك الدراسه الاجتماعيه وديك ليتود سوسيال اللي تبني عليها الفيلم، بنيتي غير من خلال داك الشيء اللي كتسمعوا. ماشي داكشي اللي كنسمع en fait, c'est des histoires que الناس عاودوا ليا qu'ils ont vécu eux-mêmes، اللي عاشوا هما les expériences ديال certaines femmes qu'elles ont vécu elles-mêmes, que j'ai rencontrées, avec qui j'ai parlé وداكشي وشي وحدين كنعرفهم مزيان très bien des proches. واخا الفيلم ديالك قبل ما يتشاف في المغرب من خلال شنو كتبات الصحافه في فرنسا واللقاءات التلفزيونيه والاذاعيه خلى جمعيات كثيره بزاف ديال لي زاسوسياسيون كتهتم بالحقوق ديال المراه كتستعد باش تدعم الفيلم ديالك في المغرب. غير هو الى الفيلم شافوا واحد المشاهد اللي ذكي غادي يقول بان جمعيات الحمايه ديال الرجل هي اللي خاصها تتحرك وتنتفض. الضحيه ديال العادات والتقاليد وديال الصمت اللي معشش اللي ساكن في الادمغه هي صوفيا، هي الضحيه الفيكتيم. ولكن الضحيه اللي كبر منها في نظري انا
هي الشاب هو عمر اللي وجد راسو مجبر اوبليجي باش انه يدخل في علاقه زواج بناء على ولاده خارج مؤسسه الزواج رغم انه ماشي الاب ديال الطفل. متفقه معايا او لا؟ الوغ بلا ما نعاودوا كاع الفيلم. لا احنا ما كنعاودوش الفيلم، انا كنقول لك انا زعما حيت بزاف الناس كانوا اعتقدوا بانه مريم فيمينيست، الوغ كو انا كيبان لي بانه خص تضامن اكبر ضحيه اللي كاين في الفيلم هو الرجل ماشي بالضروره هي المراه. الوغ فهمتيني مزيان. انا هذا الفيلم اسمح لي غنقلبها فرونسي باسكو صعيب الحال فهمتي. هذا الفيلم علاش بغيت نديرو في الاول حيت كانت واحد الحاجه اللي كانت ناقصاني في لا ريبريزونطاسيون ديال لي فام دو موند عرب بالنسبه لي اوكسيدونتو اي سورتو لا فرانس. لا فرانس عندها واحد les attentes sur ce que doit être un film du monde arabe et surtout ce que doit être un film réalisé par مخرجة من العالم العربي فهمتي. Donc أنا هاد le truc c'était la première volonté هي هادي et je voulais interroger ça. Souvent في هاد الأفلام qui marchent beaucoup à l'étranger on représente les femmes comme étant les victimes du patriarcat. ديما هادو هما les films qui fonctionnent beaucoup. 95% ديال الافلام فوالا فهمتيني. انا je voulais proposer une autre lecture, une autre réflexion. Parce que pour moi le patriarcat c'est la société entière qui est victime, c'est pas que les femmes. Les hommes sont victimes, les enfants sont victimes, la société كامله elle est victime du patriarcat. En plus باش تفهمني مزيان parce que c'est un truc vraiment important. هذا الفيلم je savais qu'on allait le faire avec un petit budget. واخا وكنت عارفه باللي الفلوس خصنا نطلبوهم من فرنسا. دونك انا الفكره الاولى قلت باسكو لي بروميير فيرسيون ديال السيناريو كي ايتي تري بروش دو هذا لو سيناريو اللي غتفرجوا فيه ان شاء الله الا مشيتوا للسينما. غنمشيو فوالا. لي بروميير زاد اللي سولت فرنسا لي روتور اللي عطاوني سيتي دي روتور تري اثنوسنتري. سيتي دي vraiment des retours d'occidentaux sur ce que doit être la société marocaine et la femme dans le monde arabe. Donc Anna, je me suis dit, ok, les 20 premières minutes, je vais les installer confortablement dans leurs chaussons intellectuels, les 15-20 premières minutes du film, l'oul ديال الفيلم, ومن بعد غنمشي في موضوع آخر, غنديهم شي بلاصة أخرى, et je vais déconstruire هاد les attentes ou هاد les clichés. بزاف الناس في المغرب كان كيجيب لهم الله بأنه راه سي واحد البودجي اللي كان متوفر لك اللي كبير وكبير بزاف. الفيلم كما قدموا تيغي فريمو الديريكتور ارتستيك المدير الفني ديال المهرجان كان فيلم مغربي. انت هذا هو الرضا ديالك، انت باغي هو فيلم مغربي غير هو علاش الانتاج ديالو فرنساوي واخا فيه المساهمه حتى ديال صندوق الدوحه كنظن. هادشي كيخليني نطرح جوج ديال الاحتمالات، اما انك ما كنتيش محتاجه امريم الفلوس ديال الفونديد صندوق الدعم في المغرب وبالتالي ما محتاجاش كاع الفينونسمون والتمويل المغربي للفيلم، او ان الفيلم مولاتو فينونساتو فرنسا وكاين جوج حوايج اللي يبغيو يمروها من خلال الفيلم واللي ربما يبغيو شي حوايج يمروهم ولجنه الدعم في المغرب ما تقبلهاش. شنو كيبان لك انت؟ الوغ انا بون ديجا خصك تعرف بلي كنت فخوره وسعيده بزاف اللي الفيلم ديالي مثل المغرب في المهرجان ديال كان. فريمون سيتي شي حاجه مهمه بور موا. دونك جيتي تري هوروز كو تيري فريمو قال لي tu vas représenter le Maroc واخا جافي با الفلوس ديال لو سي سي ام. علاش ما كانوش عندك فلوس؟ الوغ علاش ما كانوش؟ لا مرحبا بالعكس مرحبا نو لو فيلم il a été زعما qu'on avait un très gros trou dans le budget. On a manqué de beaucoup d'argent. Le tournage, c'est-à-dire on a pour faire le film le budget initial. Je sais أنا ماشي productrice donc ما عارفاش بالضبط أنا ما كان لا ما عارفاش بالضبط donc ما بغيتش نقول n'importe quoi ما عارفاش بالضبط ولكن il y avait un trou de 300 000 € pour faire le film. حيت كيف ما خدينا الفلوس ديال l'avance sur recette من فرنسا ça veut dire qu'il y a contractuellement on est obligé de prendre des chefs de poste
من فرنسا سي اون اوبليغاسيون ضروري اوني اوبليجي واخا تصور في كازا لانه الفيلم تصور في الدار البيضاء تصور في الشينوا ولا فين ما بغيتي تي اوبليجي قانون تي اوبليجي حيت هما اللي كيعطيوك الفلوس دونك خصك تخدم الناس ديالهم سي تو سي كوم سا كنتي تاخذي من انا كنت ناويه ناخذ ان فيت جيت ودوزت 3 شهور هنايا في المغرب وعاونوني الناس ديال السي سي ام باش نصيب لا كارت ديالي لا كارت دارتيست بقيت كنجري من مقاطعه حتى المقاطعه حتى المقاطعه حتى المقاطعه 3 شهور وانا كنجري بارتو باش نوجد الوراق ولي تروك دو كونتا وانا ما فاهمه والو في هادشي المهم دوزت هاد 3 شهور في المغرب وانا تعلمت ستاج واعر ستاج تعلمت ديال بصح هذا دوك صافي وجدت داكشي داك لي 3 موا انا كنت كنكتب j'étais à la fin de l'écriture du scénario وصافي فاش داكشي وجد لي on a fait واحد le dépôt وما هما c'est pas rentré في le planning en fait دابا بلاتي c'est pas rentré في le planning c'est pas rentré دابا راك ما جاوبتينيش انت المشروع ديال صوفيا واش تحط في قدام اللجنه ما تحطش كان خصو يتحط وما تحطش فوالا كان خصو يتحط 2 المرات وما تحطش والمره الثالثه قالوا لي نحط وقلت لهم ولكن الا حطيته ما غنكونش واجده بور الفيستيفال دو كان دونك انا مون بوت سيتي ديت بريت بور لو فيستيفال دو كان دونك ديجا حنايا فاش صورنا اون افي راتي 2 ديبو فاش صورنا سيتي لا ليميت عرفتي لا بوست برود درتها 4 شهور كنجري والفيلم اصلا الفيلم اللي وريناه في كان il était même pas terminé الفيلم ديالك ما استفدش من الدعم ديال لجنه الدعم في المغرب هذا هو ما خديتيش لا ما خديتوش صافي واخ قبل ما نساليو لا بروميير بارتي الشطر الاول كلام كثير تقال في مؤخرا على 3 ديال الافلام المغربيه اللي كانت غادي تشارك في مهرجان في حيفا في اسرائيل انت من بين 3 ديال المخرجين اللي كانوا معنيين بهذا الكلام ومن بعد 3 ديال المخرجين رفضوا المشاركه او طلبوا انه كينسحبوا مريم بكل وضوح شنو الموقف ديال مريم بن مبارك المخرجه والسيناريست انا لا بوزيسيون ديالي هي جي اكزيجي كون دوموند que le retrait ديال مون فيلم سوا في تسحب الفيلم وي انا جو لي اكزيجي علاش حيت بون ديجا انا مخرجه سيناريست مخرجه الفيلم الاول ديالي دونك انا ديجا حيفا ما عمري سمعت بداك الفيستيفال ما عارفاش جو كوني با سا سي البروميير تروك ولي كونطرا ديال الناس اللي كيصيفطوا الافلام على برا في الانترناسيونال الخدمه ديالهم سي دونفوايي او ماكسيموم دو فيستيفال لو فيلم داكور وداك هادوك هما لي فوندور انترناسيونال لي فوندور انترناسيونال كيسينيو واحد الكونطرا مع لي برودكتور donc là علاقه مع le réalisateur il a aucun mot à dire par rapport à ça qui signent ensemble le contrat où le producteur il cède les droits d'exploitation au vendeur international ou le khidma ديال le vendeur international il envoie le film au maximum de festivals donc Anna quand j'ai appris le truc déjà je l'ai appris je crois que tous les 3 on l'a appris en même temps parce que نهضروا معاك انت بعدا هما voilà انا je l'ai appris انت طلبتي انا je l'ai appris j'ai reçu un message في الوحده ولا 2 ديال الليل je savais pas j'ai dit à la personne je ne savais pas tu me l'apprends ça fait il est 2h du matin ما غاديش نعيط لي برودكتور ديالي 2h du matin غدا في الصباح غنعيط لهم فاش فقت عيطت لهم قلت لهم voilà il paraît que mon film il est à Haïfa هذا انا je veux enlever mon film قالوا لي j'ai beaucoup discuté avec eux في الاول كنت مخلوعه ما يبغيوش باسكو راه on va pas se mentir راه il y a des conséquences qui existent face à ce retrait c'est des مريم كتخاف تولي بلاك ليستي عكوز ديال هذه القضيه هذه راه باينه جو في بايي لي كونسيكونس باينه بيان سور سي سيتي ديفيسيل مع لي فوندور انترناسيونال ولكن بالنسبه لعندك انت من الناحيه ديال لي كونفيكسيون ديالك القناعه ديالك بانه الفيلم يتسحب وي انا مي كونفيكسيون جي دوموندي كو لو فيلم سوا روتيري سي مي بروب انا انك انت باش الناس بزاف الناس كيتكلموا مريم راه انت مريتي من فلسطين ومن لبنان يعني انت بالعكس انت قريبه من انا سكنت في فلسطين وخدمت في صبرا وشتيله شحال مع الناس اللي هي وصورتي صورت لو كون ديال صبرا وشتيله فوالا جو بارتي لونطون لابا ومازال عندي بزاف ديال لي كونتاكت اللي هي دونك انا فاش وقع هذا لو تروك
comme j'ai jamais entendu parler de le festival ديال حيفا اول مره سمعت به la première chose que j'ai fait c'est نعيط لصحابي اللي في فلسطين اللي خدامين في يقول لك فين كاين هذا المهرجان باش نعرف شنو هو هذا الفيستيفال شكون اللي موراه كومون يلي فينانسي داكشي باش نقرر فريمون نعرف شنو هو ماشي غير اجي واش تو برون اوتاج وهذا ونحيد نو انا حسيتي براسك بريزون اوتاج ان بو فرانشمون جي با يو لو طون باسكو هادشي وقع دغيا انا جو لي ابري ولا غد ليه فالي بروندر اون ديسيزيون تري فيت حيت الفيلم ديالي اون بليس حنا كنا خدامين مع لا سورتي حيت الموضوع حساس مريم Bien sûr. sensible. Ah mais bien sûr, mais attends, Anna, je suis la première à savoir que. لا ولكن الكلام ديالك اليوم واضح وباين. Non, je suis très claire مع هذا الشيء. انت طلبتي الغوتري ديال الفيلم. كتبقى انك انت ما عندكش البوفوار على الفيلم حيت لي فوندور وماشي انت وانت ما عندكش علاقه بالانتاج، انت سيناريست ومخرجه. الموقف ديالك انت كمخرجه وكسيناريست هو انك طلبتي تسحب الفيلم. طلبته وماشي مره ماشي جوج، طلبته بقيت كنطلبو والنهار كامل وانا كنهضر معاهم ودرت لي كوريي ايكري مع مي برودكتور اي مي برودكتور اي مون سوتنو. هذه اللي مزيانه باسكو سي جيتي با سوتنو بار مي برودكتور راه مشكل كبير والله فريمون. هاد لو تروك جيتي سوتنو بار مي برودكتور دونك ديجا ريان هاد لو تروك فهموا الوضع وارتاحوا. والبرودكتور ديالي قال لي فاش قلت له جو فو روتيري لو فيلم قال لي هادوك سي تي كونفيكسيون ا توا انا جو ريسبكت تي كونفيكسيون وماشي كلشي اللي غايقولها الصراحه ما نكذبش عليك بلال ماشي كلشي اللي غايقولها باسكو كاينين دي زانتيري ايكونوميك وداكشي فهمتي سي توت ان تروك سورتو انت في الاول ديال الباركور ديالك سي مون بروميير فيلم وانا ما عرفتش هادشي عاد جو ديكوفر فهمتي عاد جو ديكوفر هادشي يا مزيان انك تكتشف هادشي بحال هكذا بيان سور الموقف ديالك هو باين انت طلبتي الغوتري ديال الفيلم انا طلبته je l'ai exigé je l'ai demandé je l'ai fait par écrit et mes producteurs ils ont beaucoup insisté حتى هما et je les remercie pour ça et advient que pourra ايوا كنتمنى باللي advient que pourra bien واخا مريم الدارجه ديالك واخا خلطه بزاف الفرنساويه حاجه اللي هي عاديه ولكن لا مزيان راه الامور ماشيه. نساليو لا بروميير بارتي الشطر الاول ولكن مازال نتلاقاو في الشطر الثاني من الاف بي ام. اوكي مرحبا نلتقي بعد قليل. ترحيب بكل من ينضم في الشطر الثاني من الاف بي ام المواجهه. اليوم المخرجه المغربيه مريم بن مبارك مخرجه صوفيا في الاف بي ام. مريم بن مبارك كما قلنا في الشطر الاول اول فيلم طويل ديالك صوفيا تتويج كان في ان سيغتان روغار بجائزه السيناريو وجائزه السيناريو في اونغوليم وصوفيا في القاعات ديال المغرب حاليا لانه الفيلم كما قلتي انت في الشطر الاول اهم جمهور بالنسبه لك هو الجمهور ديال المغرب لان الفيلم تصور في المغرب وكيهم المغرب. قبل ما نزيدوا نكملوا اللقاء ديالنا مريم نبغي مره اخرى نشوفوا لا بوند انونس مره واحده اخرى الشريط التقديمي ديال الفيلم ومن بعد نكملوا. Je crois que t'es enceinte. عطيني لا كارت زربنا ونسينا لي بابيي. عطيني لا كارت راجلك Il n'est pas là. Ils veulent bien la prendre en charge sans déclarer à la police tout de suite. Faudra quitter l'hôpital juste après l'accouchement. شكون تورينا شكون هو بايا شفتها مره واحده راه ما قصاش جايين باش تصيدونا فرصة ليك باش تولي راجل. S'il vous plaît, vous allez faire quelque chose. شكون كتيب شويه شنو ندير وشنو ما نديرش واخا كما قلنا في الشطر الاول الفيلم مريم كيتناول الموضوع اللي سونسيبل اللي حساس في المغرب ولكن رغم هذا الشيء هذا كيبان بانه تكتب بدون ديك الرغبه في الاحراج ديال المشاهد سون فولوار جيني الناس اللي كيتفرجوا او ديال حتى القائمين على السينما عندنا. تكتب افيك بودور وما عرفتش واش عندي الحق او لا غلط. موضوع حساس سونسيبل على لا فراكتور سوسيال على الانكسار الاجتماعي وولاده ناتجه على علاقه جنسيه خارج الزواج ولكن الطريقه باش كتبتي وحتى الاخراج ديال الفيلم ديالك ما فيها تقريبا حتى شي حاجه اللي حساسه اللي سونسيبل. ماشي تقريبا ما فيها حتى حاجه اللي سونسيبل اللي زعما لي شوكونت ولا لي بروفوكاسيون ولا شي حاجه ما فيها. سي دو سونسور الوغ لا سي با دو لوتوسونسور نو. انا ما ديمارش ارتستيك من الاول فاش جاتني هذه الفكره ديال ندير هذا الفيلم سيتي كو بغيت ندير الفيلم لينا المغرب للجمهور المغربي وكنت عارفه باللي الا درت شي حاجه ان فيت لو فير افيك بودور سمح لي غنقلبها فرونسي واخا يلا
la démarche de réaliser et d'écrire ce film avec pudeur, c'était pour moi pour qu'il soit accessible au Maroc et aux Marocains. فهمتيني. Si j'étais rentrée dans la provocation, غندخل في la censure ou داكشي والفيلم ما غيدخلش للمغرب ومن بعد شنو. Ça veut dire que le débat il va pas concerner les principaux concernés. الهدف من الفيلم ما نحققوش. On s'en fout que le débat il soit en France. انا ما كيهمنيش le débat يكون في فرنسا ولا في الخارج، اللي كيهمني هو المغرب. واصلا ما كنهضرش كاع على الديبا، اللي كيهمني هو المغاربه يمشيو يتفرجوا في هذه القصه، باسكو انا فاش كنمشي للسينما كنمشي باش يعاودوا لي شي قصه. فهمتي؟ Au final, c'est une sorte d'autocensure. Moi, j'appelle pas ça de l'autocensure. Moi, tu peux appeler ça si tu veux de l'autocensure. Anna, j'appelle pas ça de l'autocensure. Anna, mes références de cinéma, c'est le cinéma iranien, c'est le cinéma des pays de l'Est. هذا هو السينما اللي كيعجبني. Je suis fan de Kiarostami, de Farhadi, ou même le cinéma turc, Ceylan, je suis fan de Ceylan. Je suis fan, ça c'est mon type de cinéma. Et le cinéma, c'est un cinéma qui aborde les problématiques liées au pays, mais qui rend les choses universelles, parce que هاد القضية ديال la fracture sociale. ماشي غير في المغرب، كاع الناس اللي شافوا الفيلم في فرنسا كيقولوا واخا قصة مغربية، en fait on est tous touchés par l'histoire, parce que le cœur du film, c'est les rapports de pouvoir et les rapports de force entre les différentes classes sociales. Comment chacun كل طبقة اجتماعية كتبغي تزيد لقدام وبشي طرق اللي ماشي ديما طرق مشروعة. Non, mais c'est comment un système qui fonctionne de telle manière peut pousser les gens à prendre des décisions qui sont moralement discutables. Ça pose la question de la morale aussi. C'est quoi la morale? Parce que je ne crois pas qu'on puisse juger un acte sans les intentions qui l'accompagnent. فهمتيني؟ Donc voilà, mais il y a plusieurs questions. ناري هاد التصويره خايبه، كنت مريضه وفيها السخانه والحلاقه محشومه عليكم. لا ولكن هادي حسن. هادي حسن. كنت ضعيفه شويه قبل التورناج، فهمتي؟ انت زدتي الوزن بعد التورناج. بزاف. ستريس والخدمه. واش كنتي كتفيزي بهذه الطريقه باش كتبتي الفيلم انك ما تكونيش شويه في لا بروفوكاسيون؟ واش كنتي كتفيزي انه الفيلم ديالك مستقبلا يكون عندك هدف كبير اللي هو انه يتعرض في التلفزيون باش يشوفوا المغاربه؟ معلوم هذا كنت ناويه بحال هكا من الاول، حيت عارفه باللي الناس في المغرب الجمهور المغربي ما كيمشيش بزاف في السينما، راه ماشي كل شيء يمكن له يمشي للسينما، راه السينما راه حاجه غاليه، سي شير كوميم تو فوا. دونك كنت ناويه باللي فوالا انا المهم ليا هو الجمهور المغربي يتفرج في الفيلم. الا مشى للسينما حسن، باسكو راه خدمنا بزاف وزعما سي ميو دو ريغاردي لو فيلم في ليكران مع ان بون سون اون بون ايماج، راه هادشي سا جو كوميم في لا فيزيون دو فيلم. ولكن انا غنكون فرحانه بزاف وسعيده بزاف الى الفيلم داز في التلفازه باش الناس يشوفوه اون فامي، باسكو سي ان فيلم كي بو سو ريغاردي اون فامي ويتناقشوا عليه ويتفتح النقاش على هذا الموضوع. اي فوالا. والمغاربه كتظن انت واجدين باش انهم يتكلموا على الاجهاض، على علاقه جنسيه خارج اطار الزواج، على ولاده خارج اطار الزواج. المغاربه واقيلا كيف اي جمهور كيبغي. انا سولت. لا حتى انا جو مو بوز هاد لا كيسيون، ولكن جي با دو ريبونس صراحه. مي انا جو سي كو فاش كنمشي للسينما كما قلت لك ولا كنشعل التلفازه ديالي كنبغي باللي je regarde une histoire, on me raconte une histoire. وزعماك المغاربه راه عارفين، il faut pas sous-estimer le public. لا ما حنا ماشي كنسوزيستيمو، غير حنا حيت الموضوع حساس. موضوع حساس، ولكن المغاربه راه عارفين. ولكن المغاربه محتاجين انه يفتحوا نقاشات، انه الديبا يتفتح. غير هو نقول واش الفيلم زعما كي لي في افيك بودور، وعارفين باللي هاد القصه ديال صوفيا راه قصه كيف ما كتوقع كل نهار في المغرب، راه كل المغاربه عارفين باللي وسمعوا بشي قصات بحال هادو. سي با زعما واخا. بديتي كونتاكت مع التلفزيون في المغرب باش انه واش ياخذ الفيلم او لا مازال عاد دابا في المرحله ديال لي فيستيفال من بعد عاد نتكلموا على التلفازه؟ انا صراحه ما كنعرفش بزاف ديال الناس ولا برودكسيون اللي كتكلف بهذا الشيء. ان فيت لي فوندور انترناسيونال هما اللي كيتكلفوا، ولكن غادي يمشيو يقلبوا على التلفازه في المغرب لانه هذا هو الهدف. جو سي كو ما برودكتريس كي اي ايسي
je sais qu'elle a déjà fait la démarche, déjà à Cannes, pour essayer de rencontrer الناس ديال التلفازة et tout. هذا هو لو بوت ديالنا، بغينا الفيلم يتشرى. دونك من الاول كنتي فكرتي في هذه المساله هذه؟ من الاول سيتي امبورطون بور موا الجمهور المغربي يتفرج في الفيلم. واخا بالنسبه للفيستيفال مراكش كانت عندك دي بروميس او لا انت صافي كان اونغوليم دي فيستيفال اخرين والفيلم في لي سال اكطويلمون؟ Je voulais vraiment faire la première du monde arabe في le festival de Marrakech في المغرب. J'ai insisté pour ça بزاف ومع les producteurs ديالو on a beaucoup insisté. ساعه le film قالوا غيخرج le 5 سبتمبر في فرنسا بمعنى انه غيتحرق. Voilà donc ils ont dit ça fait غيتحرق. اما هو الاقتراح كان جاك. Ah oui, oui, bien sûr. Et j'espère qu'ils vont le prendre. C'est pas moi qui m'occupe les envois, donc je sais pas. Peut-être une section parallèle ou les choses. على الأقل باش يزيدوا واحد العدد من الناس مغاربة يزيدوا يشوفوا. واخا مريم بن مبارك أنت مخرجة ولكن أنت أيضا ممثلة. شنو غتجبد؟ وفي المغرب سبق لك لعبتي شي أدوار ماشي كبيرة. من هاد الدور اللي لعبتي في القضيه ديال نور الدين الخماري. بالنسبه لك المهنه ديال التمثيل سالات من بعد النجاح ديال اول تجربه في الاخراج ديال الفيلم طويل؟ انا وي ابريوري زعما سي با ان تروك بون انا لا ناتور ديالي الطبيعه ديالي انا شو كيلكان كوريو فهمتي دونك جيم بوكو لي اكسبيريونس باسكو اي اكسبيريونس كتعلم منها دونك جو سوي با ما غاديش نقول ما ناوياش انا نمثل الصراحه ما ناوياش نمثل نهائيا ولكن الا جات شي بروبوزيسيون مع شي غران رياليزاتور ولا شي حاجه باسكو الا درتها ماشي باش نمثل ونبان غران رياليزاتور يعني كتقصد برا المغرب؟ لا با فورسيمون لا هي كتقول لا با فورسيمون سا فا با حاشا نو با دو تو با فورسيمون نو وفي القضيه اللي شفت انا غير دي زيكستري غير هذه شي يومين لقيتيهم انا ما عمري شفت لقيتهم وبكل صراحه زعما راه اون طونك كوميديان ما نعرفش يعني ما كاينش مؤاخذات كثيره وهذه المساله كتبان حتى كيفاش tu as dirigé les comédiens ديالك مي انا تعلمت من هاد لي زيكسبيريونس بلال وتعلمت من لي كور فلورون اي سي بور سا كو انا لا فولونتي ديالي باش ندير الاخراج جات من لا باسيون كو جافي دو جوي فاش كنت صغيره مي هادشي صافي 10 سنين مي سكو جو فو تو دير اللي بغيت نزيد سي كو en fait il a je décide de si je décide il a قررت نمثل في شي فيلم c'est parce que je le fais si je veux apprendre quoi d'apprendre d'un autre réalisateur quelque chose فهمتي j'apprends pour moi en tant que réalisatrice في ديك المده ديال العمل اللي كنتي في المغرب ملي كنتي لعبتي شويه خديتي شي حوايج من الاعمال اللي شاركتي فيها او لا كان اشتغال غير لانه كان فراغ نقولوا هكذا خديت مي اي اكسبيريونس كتعلم لا دابا هذه في لابسولو يعني كنقول لك مثلا Tu veux dire mais ما عقلتش مزيان هادشي راه 10 سنين كان عندي 22 ولا 23 ans c'était il y a très longtemps دايوغ واقيلا ما عقلتيش على لي زيكسبيريونس كاملين اللي كنتي فيهم كممثله ماشي بزاف non درت دو تروك c'est même pas des زعما c'était tout petit rôle c'était pas واخا c'était pas هاد القصه هذه ربما انت يعني شي حاجه اللي كانت قريبه ليك وقريبه ليك بزاف وكان حلم ديالك انك هذا الفيلم هذا تعملوا بالخصوص للمغاربه عندي الحق او لا شويه كل شيء non c'est une histoire qui m'était très proche et très personnelle هذه بصح وسورتو انا جافي كان عندي لو شوا الاختيار ما بين فاش تلاقيت مع لي برودكتور ديالي انا كنت كتبت واحد ان اوت فيلم un film basé sur mon dernier court-métrage voilà انت عارف كل شيء والله مي كان هذا وكان ان اوتر عاوتاني ان فيت كانوا دو زوت سيناريو هذا لو سيناريو اللي كتهضر عليه خدمت مع واحد السيد الله يرحمه كان صديقي بزاف سميتو حافظ بن عثمان un français d'origine algérienne un écrivain de talent avec qui j'ai écrit un long métrage فاش كنت انا مازال كنقرا في لانساس اللي العنوان ديالو قبل ما نصور لو ديرني كور ميتراج ديالي اللي هو جينا فهمتيني هو كتب مع ليلى كيلاني سور لا بلانش
عرفتيه voilà c'était un très bon ami à moi donc كتبت شي 2 ans وانا كنكتب معاه. Je voulais vraiment faire dès que le film. Ça هو الله يرحمه مات avant qu'on termine le scénario وانا تقصحت بزاف ديك الساعه وما قدرتش نكمل الكتابه بوحديتي. C'était trop personnel, c'était un truc qui nous appartenait à tous les deux. Et il y avait un autre scénario basé sur le court-métrage Jenna où dès que le scénario parce qu'en fait je trouvais pas de producteur كاملين كيقولوا لي هاد لو رود موفي بعيد بزاف من لي كور ميتراج ديالك. دونك شنو قلت صافي انا صافي دي زاني que je galère, j'en ai marre, غادي نكتب ان سيناريو بروش دو هاد جنة وفاش غنتلاقى معاهم عاد غنقول لهم جي دوطخ بروبوزيسيون. وصوفيا في الاول كان كور ميتراج في الاول ما كانش شكون اللي كان قال لك بانه من الاحسن انه يولي لون ميتراج؟ تلاقيت مع بزاف ديال لي برودكتور en fait à chaque fois كانوا كيقولوا لي بون عندك باسكو سيتي دي برودكتور qui faisaient des longs métrages ما بقاوش كيديروا لي كور ميتراج من شحال هادي وفين ما كنت كنتلاقى معاهم كيقولوا لي بامبين هاد le long métrage مزيان le scénario مزيان qu'est-ce que tu as d'autre شنو عندك اخر واش كتكتب شي حاجه اخرى كنقول لهم غير ان كور ميتراج ولكن نتوما ما كديروش لي كور ميتراج وكاملين كيقولوا لي ايوا tu peux nous pitcher le court métrage et je leur pitchais Sofia وكيقولوا لي la plupart mais pourquoi tu commences pas par ça je pense que كنت شويه مخلوعه نبدا مع فيلم مغربي mais en même temps j'avais très envie. فرنسا انت كتظن بانهم فهموا في الاخر بانه انت كنتي كتقلبي تهضري على الانكسار الاجتماعي لا فراكتور سوسيال لانه كلشي مشى ركز غير على صوفيا وليستوار ديال صوفيا كلشي مشى كيقلب بوتيت على ديك الكوتي اكزوتيك اون فادير با دو تو وقريت لي زارتيكل هذا الوغ اين ارتيكل قريتي بزاف ليبراسيون مشى كيتكلم على صوفيا على صوفيا واش قريتي لو موند واش قريتي بوزيتيف واش قريتي ما قريتيش كاع لي زارتيكل ما قريتيش لو فيغارو ما قريتيش صوفيا مير سو تيرين لا كازابلانكا لا ميم الكونتوني دايوغ ما عقلتش ما ودايوغ كلهم اون فام هادو انا جابيل با سا دي زارتيكل يلا وشنو سا سي دي بيتش سا سي دي بيتش افيك دو تخوا انا جو بارل دي وي مي انا ولكن غير باش نتفقوا هاد لي زارتيكل كلهم كان الفيدباك بوزيتيف. Là, bien sûr. Pour moi, c'est pas des articles. Enfin, c'est des articles qui donnent juste une idée du film. Les articles de fond, d'Arouf Le Monde, ils parlent de la fracture sociale. Le premier article de Libération, qui est drôle, elle a la fracture sociale. مريم تلاقيتك في كان وكنتي عايشه واحد في الحلم ديالك ديك الساعه لانه لافون بروميير كل شيء منظم بالمليمتر كل شيء محسوب. دابا من بعد تقريبا 4 شهور منين كتعاود تشوف بحال هاد الصور هادو واش كتستوعب مريم وكتفهم بان كاينه مريم بن مبارك قبل كان ومريم بن مبارك من بعد كان؟ Non, c'est la même chose. مريم بن مبارك هي مريم بن مبارك الصراحه هاد لو بري وهاد لا سيليكسيون راه غير بور موا سي ان انكوراجمون سي كيشجعني باش نكمل. ابخي ما نكذبش عليك il y a une chose importante c'est que فاش كتختار هاد الطريق ديال الفن راه صعيب كاينين بزاف ديال لي ساكريفيس بيرسونيل économique de ton niveau de vie sociale de بزاف ديال الحوايج du temps que tu passes pas avec ta famille du temps en tant que femme que tu sacrifies aussi, parce qu'on ne va pas se mentir qu'il y a une horloge biologique, il y a une inégalité déjà à ce niveau-là entre les réalisateurs et les réalisatrices. Donc, bzaf ديال les sacrifices personnels que tu fais, فاش كتختار هاد الطريق. Donc, quand tu reçois un prix بحال هكا, déjà كتفرح pour toi, pour l'équipe, et surtout كتفاجأ شوية, فهمتي, كترتاح شوية. Une consécration quand même. كترتاح انا ارتاحيت quand j'ai reçu le prix où je m'attendais pas où je me ما قدرتش كاع نهضر je me suis mise à pleurer بديت كنبكي parce que فاش طلعت في هذا je vais pleurer encore si je ما فيكش راك بنت ليماج خصنا نخدموا بالليماج واخا لا ولكن كيما قلتي انت الانسان بالدارجه ديالنا كيتفاجأ ملي كيكون الريزولتا بحال هكذا. هنا راه كان سي بوكو دو ترافاي فهمتي سي بزاف ديال الخدمه فريمون. اي سورتو ملي
ملي كتجي الكونسيكراسيون كيجي لو بري من يد بينيسيو ديل تورو سي وي وما خديتش النمره التليفون ديالو هادشي اللي بقى فيا الحال كيسهل حيت دابا مريم مبارك سميتك راه غير دونك غيكون مازال لي فو وي ايوي نعطيك 3 ديال الاسماء قربتي تسالي غير ارتاح لا سي بون نعطيك 3 ديال الاسماء ونخليك في كل مره تعطيك تعليق حتى هما عليهم واخا نعطيك الاسم الاول سي ما برودكتريس ليزا فيرا فيربيك عرفتي كنت كنسمع السميه ديالها فكان حاولت مرارا باش نعقل على السميه فيرا فيربيك فيرا فيربيك ليزا فيرا فيربيك خدامه مع اوليفيي ديل بوسك وهي اللي فوالا اوليفيي ديل بوسك هي سي اون جون برودكتريس ديال لا جينيراسيون ديالنا واوليفيي هو المدير ديال هي دارت لا فيميس اون برودكسيون وهذا اوليفيي المدير ديال الشركه ديال كوريوزا فيلم il lui a confié la production ديال صوفيا وليزا زعما داكشي اللي دارت بور صوفيا راه ما كاينش بحالو. Elle a travaillé avec le cœur, avec les tripes, avec la sueur, avec الدم ديالها, avec كلشي. Où elle a porté le film الآن دابا اليوم الآن elle porte le film avec moi كل نهار. Donc j'ai تبغي تزيد تخدم معاها في الفيتور؟ نخدم معاها ديما ان شاء الله ديما. اي لو شوا ديال السميه ديالها مزيانه. وي مزيان. نعطيك سميه ثانيه. Attends, je reconnais pas. Rachid Taha. On le reconnaît pas. Fait de la photo. Il était encore jeune. كان مازال صغير. الله يرحمه. الله يرحمه. رشيد طه راه بالنسبه للناس ديال ليميغراسيون سي immense, c'est un monument quoi. C'est un monument. وانا فاش كنت صغيره j'ai eu l'occasion de le rencontrer, de travailler avec lui quand j'étais فاش كنت كنمثل. دايوغ العام اللي كنت جيت نخدم هنايا في المغرب كان عندي واحد تورناج financé produit par Canal+, réalisé مع واحد la jeune réalisatrice سميتها Bénédicte Portal ومثلت معاه كان عندي 22 ولا 23 ans ومثلت معاه في هذا le court métrage et c'est un vrai artiste qui faisait des vraies propositions musicales, il faisait des vraies propositions. Et c'est lui qui mélangeait le rock avec le rail, qui proposait des choses qu'on n'avait pas l'habitude de voir, ou d'écouter. Donc ça pour moi c'est les vrais artistes qui proposent des nouvelles choses qu'on n'a pas يزعزعوا الناس شويه. Quartier Jour à l'époque c'était Mais c'est énorme, c'était énorme. في الثمانينات. ومع بديت الحلقه دايوغ لا بروميير كيسيون سيتي تيكي توا اللي هو كان البوم ديالو اللي مشى بزاف وفي اسبوع واحد مشى رشيد طه ومشى معاه موراه حتى ممثل مصري اللي كبير هو جميل راتب الله يرحمه اللي كان في لورونس العرب في مسلسلات اللي كبيره وفي افلام اللي كبيره جوج الناس اللي كبار ومشاو. نعطيك الاسم الثالث الا تبغيت وي جو سي با كي سي ها هو جو سي با كي سي حسن حجاج صديقي خويا صاحبي voilà l'artiste que j'adore ولا فوتو ديالك اللي دارت في كان بزاف واللي خداوها جميع الصحف العالميه اللباس اللي كان حسن هذا هو حسن بالضحك ديالو كل شيء اللباس اللي كنتي لابسه ديال حسن حجاج. انا سيتي تري امبورطون بور موا ديجا باسكو كنت بغيت نلبس اللباس ديال شي كرياتور مغربي باش نبين جو سافي كو جالي ات بريز ان فوتو بارتو داكشي دونك جو فولي فريمون بورتي شي حاجه ديال المغرب فهمتي اي ان ميم طون شي حاجه qui me ressemble, un peu décontracté, un peu street, etc. Quelque chose de ma génération, pas, parce que je ne suis pas quelqu'un de strict non plus. Et donc du coup, il m'a proposé, je l'ai appelé, je lui ai dit envoie-moi le truc. Donc ça fait il y a une veste, ou ça fait, ou fait le prix, ça fait c'est mon cadeau pour le prix. Donc j'étais très contente. Ah oui. والخدمه ديال وكنظن هذا السيد هذا الخدمه ديالو على برا معروفه اكثر من داخل المغرب. اي بورتون كيدير بزاف د الحوايج هنايا في المغرب بزاف هو اصلا راه عايش ما بين لندن ومراكش كيمشي ويجي بزاف. كنبلغوه تحيه. هادو هما ثلاثه د الاسماء ياك ما عرفنا في والو. نو مي باسكو لا دابا شفت حسن و جو مي رون كونت كو توحشتو شحال هادي ما شفتو. لا ملي تخرج من الاف بي ان توكل على الله شوف حسن والبقيه. واخا مريم
نوصلوا لواحد المرحله ديال لا ما عرفتش شفتي شي حلقه من قبل. وي جي فو ben voilà, donc شفت ديال سارة بيرليس ديال سارة بيرليس حيت لاباس فوالا لينا في صوفيا. حتى انت عندك خالد الشرادي جينيال. كاين الكاريكاتور ديالك نخليك تشوفها وانت تعلق عليها. جينيال والله تا واعره هادي فرونشمون. خالد الشرادي ما دير ما عندي ما نقول سي بارفي. ولكن جو سي بارتي لو شيرشي. ولكن مزيان انه من المالوغ تخرج واحد الحاجه اللي كتفرح. نو راه زعما سي تري بارلون هاد لا كاريكاتور سي تري بارلون. نو باسكو راه سي ان accouchement faire un film c'est un accouchement c'est vraiment c'est le temps de la grossesse ou de l'accouchement خصك تربيه في الاول. il doit faire ses premiers pas tu dois l'accompagner le défendre le protéger c'est donc c'est je trouve ça vraiment très juste quoi. J'adore et puis c'est drôle et c'est fin quoi vraiment. ما فيها ما شرح راسها. non شرح راسها ما عندي ما نقول vraiment. خالد الشرادي هو هذا. il est super bravo à lui. ايوا لا كنتمنى لك التوفيق لصوفيا في القاعات في المغرب. فرنسا راه ماشي مزيان لي زيكول اللي كيوصلوا مزيانين. وصلنا للاخر ديال الابام وصلنا ما سخيناش. بين الناس القلال اللي كيقول لي ما سخيناش ولكن مرحبا بكم والله حنا متابعينك وغنتسناو البروجي الثاني الطويل ديالك. وطبعا نتمناو صوفيا انه الامنيه ديالك انه يتمرر حتى في التلفازه باش المغاربه الناس اللي معنيين بالفيلم يشوفوه. مريم مبارك شكرا على المرور ديالك من الاف بي ام. شكرا نبيل. اف بي ام شي نو اون في سا بيان ولا شويه؟ لا vous faites ça bien et vous faites ça avec beaucoup de bienveillance. هو اللي مطلوب. وقبل ما تمشي انت عندي لك كادو خاص غنعطيك لا كاسكيت ديالي بيرسونيل باسكو سي امبلومون ميريتي. ميرسي بوكو. وكيف ما قلت غلط الانسان اللي كيظن بان الشباب المغاربه ما فيهمش مبدعين. انت بينتي بانك مبدعه حقيقيه. برافو عليك. وكاين بزاف اللي جايين وكاين بزاف اللي كيتسناو غير الفرصه ديالهم. عطينا امثله كثيره كمال الزرق ولاد اخرين اللي اسماعيل العراقي فيصل بوليفه كاين اسماء غزواني كاين اسماء كثيره خص غير الفرصه تعطاهم. ملي كتعطاهم الفرصه كيمشيو على المستويات. مريم مبارك برافو عليك. الله يبارك فيك. وهنيئا للمغرب بالشباب ديالو المبدع في السينما كيحتاجوا فقط مكلفين بالقطاع كيسيروا شويه الطموحات ديالهم. بالتوفيق لصوفيا. ميرسي ا توا. شكرا. الى الملتقى. Face à Bilal Merloud.